ما انا صرت مثل اليتيم اللي راحت امه وراح ابوه. ما انا صرت مثل اليتيم اللي راحت امه وراح ابوه. حبيبي كف على الهجر وكاف قلبه تمرمره. ما انا صرت مثل اليتيم اللي راحت امه وراح ابوه. حبيبي كف على الهجر او كاف قلبه تعذبه. انا بعمرك ما تأذى حد حبيبي، بس تاذيني وابكي صار حفن سنين ودموع بطرف عيني. يا ول بعمرك ما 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 يا صابحة يا ابو علي. يا ول بعمرك ما تعذى حد، يا ول حبيبي بس تاذيني. يا عادل وابكي صار حفن سنين ودموعه بطرف عيني. يا ول وابكي صار، وابكي صار حفن سنين ودموعه بطرف عيني. اريدك ترجع وتجمع المحبة بينك وبيني، واذا طال العمر يا الصباحة داريك بوسط عيني. يعني ابو زين، بس ابو زين، ابو عبد الله، بس ابو عبد الله الغالي، النسيب ابو حسين، بس ابو حسين وللحضور، وابو علي، بس ابو فاطمة حي. يا ولا اريدك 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 يا ولا اريدك ترجع وتجمع المحبة اللي بينك وبيني، واذا طال العمر يا الصباح داريك بوسط عيني. يا دنيا وياي يا ابو دهر، يا دنيا وياي بعد وبعد جدي وعلي صيحي بعال الصوت. ابو علاوي العادل الغالي، تحية خاصة من عيون أبو شهد داود السلمان، بس داود السلمان، من داود السلمان عيون حيدر النجفي. ولا تزعل، احنا خوات ابن امي. هي يقول ابو فطومه يا دنيا وياي بعد وبعد جدي وعلي صيحي بعال الصوت يا ابويا جدي انا هجمت بيت ابويا وبيت. وهاي تحية العيون من حمود الحجي بس حمودي كل الحضور بس ابو معاذ وعادل هيثم الهلالي والزلمه الحليوه لهامة الرصاص حمود الباشا والبنيط ابو النيط ماطورك وين؟ ابو النيط ماطورك وين؟ وابو سريد ابو سريد والبو قنون عراس والزلمه ابو سيف. انا عجمت بيت ابوي وبيت جدي يا ابو معاذ وانا بلا بيت شتهجمين لي. وهاي تحية ابراهيم النجار بس ابراهيم يعني ابو حذوفه يعني ياد القحطان بس المزرو بس المزرو يعني النجاري وعراس بس ابراهيم النجار يعني ابو حذوفه الغالي يعني ابو النير حي. يا بصد وازعل ودير العين يا ابو معاذ طبعا لعلك ماتلك بالقلب. هاي مردودة باسم العسكري بس باسم العسكري وابو شهوده كل الحضور على الراس ابو شهوده الغالي وعلاوي علاوي جاسم وبس علاوي كل الحضور وابو علي قصاب ورسول ومحسن والابو شمر بس ابو صباح هيثم الهلالي من حمود الحجي ابن ابو طعمه بس محيا الطعمه وبغيابه بس محيا الطعمه وسيف الدحام كل الحضور ولا واحد يزعل حي. يا بصد وازعل ودير العين يا عادل طبعا لعلك ماتلك بالقلب. هاي مردودة هيثم الهلالي احمد الجاسم حسام الحرامي مؤيد بس ابو الياس ابو الياس حمود الحجي من هيثم الهلالي الشباب الحليوه حي. البقنون يا بلي علك مات الك بالقلب يا ابويا طبعا وك حلو حلو وبكل شي ولكن بيك يا ابويا طبعا واكتشك وتغار من روحك علي. وهاي مردودة لعيون حمود الحجي حمود الحجي لعيون شمر حمود الحجي حمود الحجي ابو معاذ ابو معاذ جاسم الشمري جاسم الشمري جاسم الشمري كل الحضور على الراس.